يقول خميتها وجوه المخاليد، خميتها وجوه المخاليد. هم ماكو. ايه وان المغثة يبس الريد. يا الله. خميتها وجوه المخاليد، وان المغثة يبس الريد. ادخل على الله وانفض الزيج، عشت الفضة من دونكم ضيق. ضيق. ها وينكم يا طيور شلوة؟ الله. ها وينكم يا طيور شلوة؟ ولاش لكم عاد خلوة. الجرت النفس يحتاج عطوة، الضاق مثل فراق الاخوة. الله اكبر. ويلي علي شفاجة اخوان، بيهم عير النوق الاحنان. ويلي ويلي علي شفاجة اخوان، بيهم عير النوق الاحنان. يراضوني حتى لو ماني زعلان، من يقعدون قبال عربان. الله يرحمه. ايه. يراضوني حتى لو ماني زعلان، من يقعدون قبال عربان. نحتاجكم نحتاجكم يا عيون هنه، نحتاجكم يا كبار هنه، لا تنهمون الضيج عنا. بس انتم مو معدن تمنى شوفة حداكم تشبعنا. لا راحة. يا مكثر من الاخ والاخ، من دون اخوك يعضك الخوف. نعم. يا مكثر يا مكثر من الاخ والاخ، اي والله. من دون اخوك يعضك الخوف. اي والله. قل لجروحك ما لهم روف، ايه. عيونك ضباب ومكاون الشوف. هذا الشوف. يا روحي ما حدا هم حواليك، اي والله. ما حدا اهتم لحالك. لا. يا روحي ما حدا هم حواليك، دل هم من صار ايامي حواليك. رجع العتابة. ايه ايه. يا روحي ما حدا هم حواليك، الله الله. دل هم من صار ايامي حواليك. وين البشقة كانوا حواليك، المهدات ومهدات الاطواف؟ وينهم؟ اللي هدوا؟ البهدات ومهدات الاطواف. والله وكوكب جنات الخلد ان شاء الله. الاكرم منا جميعا. جميع شهداء العراق. شهداء العراق.